فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على لابليكاسيون ديال ماي فيتنس بال، اللي هي تطبيق تيحسب لنا السعرات الحراريه ديالنا اللي تنبغيو في النهار. ممكن تشوفوا هذه هي لانترفاس ديال لابليكاسيون. تنمشيو تنديرو سانسكريغ، تنسجلو. ممكن تسجلوا بالفيسبوك وممكن تسجلوا عادي. ممكن انا ندير سانسكريغ باغ ميل. تطلع لكم هاد لانترفاس. هنا تيطلعوا عليك يا اما واش بغيتي تنقص الوزن، ولا بغيتي تحافظ على الوزن، ولا بغيتي تزيد الوزن. انا ندير الحفاظ على الوزن مثلا. فهمتني؟ بالنسبه هاد الانترفاس هادي تتقول لك واش انت اكتيف بزاف، ولا تتحرك غير شويه، ولا ماشي كاع ما تتحركش بزاف. المهم تنختاروا مثلا نديرو تتحرك شويه، تدوز الهاجي. المهم انت تختار فيها واش راجل ولا مراه. دير لا دوت نيسونس مثلا، ندوزوها. هنا تختار البلد ديالك. كود بوستال تدير مثلا 40000. سويفون. هنا تجي هنا تدير لاطاي ديالك، نديرو بسنتيم. تجي فيني وتنديرو البوا اللي فيه انت دابا مثلا 75. وهنا ردو البالة تكون بالستون ولا المهم ديما بالكيلوغرام. تنديرو جي فينيغ سويفون. تنجيو هنا تنديرو لادريس ميل. لادريس ميل ديالكم. وانا ديجا مقيد فيه ولكن نعاود نديرو مثال ماشي مشكل. تندوزو تاني المود باس. نديرو سانسكريف. تنتسناو حتى تدوز هاد المرحلة. من بعد ملي تدوز تيعطيوني مثلا شحال خصني ندخل في المانتيا. تنعاود نديرو جيماغي. تعطينا هاد لانترفاس. تنديرو كومونسي بيريود تيسي غراتويتمون. نديرو هاد اللعبة هادي تنحيدوها. تدير هنا باسي. المهم تطلع لنا هاد لانترفاس كيف تشوفوا. هنا عطاوني الا بغيت نحافظ على البوا ديالي مثلا 75، شحال خصني ندخل في النهار. عندي 2370 كالوري اللي خصني ندخلو في النهار. المهم كيف تشوفوا تنجيو لهنايا، تنجيو هاد البارامتر. تنمشيو تندخلو مي زوبجيكتيف. بالنسبه ممكن تبدلو فيهم. مثلا البوا اكتويل هو 75، لو بوا ديال لوبجيكتيف مثلا هو نيت 75 حيت بنحافظ انا على البوا ديالي. وهنا ممكن تدخلو شحال عدد المرات تترينيو في السيمانه. مثلا تتريني 4 المرات. وبالنسبه للونطريمون تدير فيها مثلا واحد 60 دقيقه. نعاودو ندوزو ترجعو. تنمشيو لاليمونطاسيون. هنا فين تيعطيك داكشي اللي تدخل اللي تتاكل. نعاودو نرجعو لاكوي. من بعد ما رجعنا تنمشيو لهاد العلامه هادي هي بلوس. تنكليكيو عليها وتنمشيو تنديرو اليمون. تنختارو لي غوبا اللي عندنا. نديرو مثلا بتيت ديجوني. مثلا في وجبات الفطور تناخدو مثلا نديرو البيض او اف. نقلبو عليه. وهو ديما واحد القضيه ديما عاودو سيرو لديك اللي فيها فيريفي اللي تطلع فيريفي بالخضر هنايا. تنكليكيو عليها. ملي كليكيو عليها تعطينا لي ماكرو، لي فالور نوتريسيونيل ديالها. مثلا في كل بيضه فيها 5 غرام ديال الليبيد اللي هما الدهنيات، فيها 6 غرام ديال البروتين، و1 غرام ديال الكارب. صافي تندير لها فاليدي. تتاجوتا ومن هنا تينقصوا لك دابا لوبجيكتيف وداكشي اللي دخلتي تيتنقص. تتبقى ليا 2300 كالوري. نعاودو ننزلو تاني نزيدو شي اليمون اخر. مثلا
نزيدو بان كومبلي. ها هو بيطلع لنا. ديما تنمشيو دوك اللي فيريفي، ها هو تنجيو لهنا، ديما تنختارو بالغرام اونغيستري. هي بورسيون وحده اللي اختارنا فيها تقريبا فيها شي دو كالوري ديال السعرات الحراريه، تندير لها اجوتي. تنعاودو نجيو تنزيدو تاني مثلا نديرو الزيت اويل. راه ممكن تكتبو حتى بالعربيه، العربيه بالونجلي فرونسي، هو من الاحسن بالفرنسي ولا بالونجلي. تنجيو تنكليكيو على الاويل هنايا، تعطينا بورسيون وحده، تنجيو لهنايا ديال بالغرام. ها هي دابا لقيتها، تديرو هادي تعطينا 400 كالوري. نجيو لافاليجي، تنعاودو نرجعو لهنا. يعني في الفطور عندنا 472 كالوري، بقات لنا في النهار كله 1898. وتنهبطو مثلا لهنايا الغدا، تجي وقيت الغدا نديرو اجوتي. هما نورمالمون داك ليستوريك ديالكم غتبقى عندكم، تجيكم في المره الاخرى ساهله تقلبوا. مثلا في الغدا بغينا ندخلو الدجاج، البولي. تنكليكيو عليها، عندنا 100 غرام ديال الفخاض، فيها 161 كالوري، فيها 6.2 غرام ديال الدهنيات و 26.4 غرام ديال البروتين. تنفاليديوها، تنعاودو نجيو تنزيدو مثلا تنديرو بطاطا، بوم دو تير، تنديرو فيها حتى هي مثلا 100 غرام. 100 غرام تعطينا 80 كالوري، 80 سعرة حرارية، فيها 19 غرام ديال الكربوهيدرات، 0.1 ديال الدهنيات و 2 غرام ديال البروتين. تنفاليديوها حتى هي. نزيدو مثلا نزيدو بنانة، نديرو بنان. ها هي تندخلو البنانة حتى هي فيها كربوهيدرات طالعين. تلقاو فيها حتى البوتاسيوم، غلوسيد، الصوديوم. كاينين كاع داكشي اللي في البنان، ولا مثلا في البيض، ولا في صدر الدجاج. تلقاو هنا هاد لي زيليمون هادو ديالهم. صافي تنديرو لها فاليجي، تنعاودو ندوزو مثلا لي سناك قبل من العشاء. مثلا سناك يقد تدير فيه مثلا، قد نديرو فيه مثلا اللوز. هذا نقلبو عليه مثلا بالعربية، ها هو تيطلع لنا الموند. و تنديرو هنا شحال من غرام، نديرو هنا بالغرام مثلا 20 غرام. 20 غرام فيه 580 كالوري. بكيف تعرفوا باللي الفواكه الجافة طالعة بزاف السعرات الحرارية، خصكم تردوا معايا البال. وبالنسبة للدهنيات راه فيها 50، الكربوهيدرات فيها 22، والبروتين فيها 20. تنديرو لها فاليجي، تندوزو مثلا هيا بقات ليا مثلا 988. ونكمل لي ماكروس ديال النهار. تندوزو للعشاء، قد نديرو مثلا نديرو الروز، نديرو واحد 100 غرام ديال الروز. كيف تشوفوا هما لي ماكرو نيتريمون ديالو. تندير لها فاليجي، تتبقى ليا 648 كالوري. تندير مثلا ندير اللحم. باش نعاودو نقلبو، نديرو مثلا اللحم. هاهي تعطينا 100 غرام، فيها 197 كالوري، فيها 21 غرام ديال البروتين، 9 غرام ديال الدهون، و 8 غرام ديال الكربوهيدرات.
صافي تنديرو لافاليجي، تتبقى ليا 451 كالوري تتبقى خاصاني باش نكمل احتياجات ديال النهار. تنجيو تاني الاليمون، ممكن نزيد مثلا ندير شي عصير، مثلا ندير جي دورونج، عشرين 82 كالوري، بقى لي 300. نمشي لهنا سناك مورا عاوتاني مورا العشاء، نديرو التمر. هاد التمر 100 غرام التمر، باش تعرفو التمر غني تا هو بالكربوهيدرات، 100 غرام فيها 69.5 ديال الكرب. تندير فاليجي، بقات ليا 91 كالوري. شوف تاني نزيدو شي حاجة. وبالنسبة للماء تا هو ممكن تزيدوه، شحال تشربو مثلا، شحال تشربو في النهار. مثلا نديرو هاد، تنجيو تاني لهنا اجوتي اليبو، نقدو نختارو نديرو تاني، ممكن نديرو لي باط. ها هو درنا لي باط، تعطينا 356. تنديرو لها فاليجي، تعطينا هنا دابا ناقص، يعني دخلت داكشي اللي خصني، ولكن باقي ما حسبتش هذاك العدد، مثلا الخطوات اللي تنمشى ولا التمارين اللي تندير. مثلا كنت تندير الكارديو، ندير لا مارش، مثلا نديرو كارديو. تدير كريي اكزرسيس، تدير مثلا كارديو، تدير شحال من مينيت بيتي، مثلا 20 دقيقة، وتقريبا شحال الكالوري تقد تحرك. مثلا نديرو هنا، نديرو 200 كالوري. صافي تندير لها اونغوجيستري. صافي فاش نرجعو، تيطلع لنا كاع داكشي اللي دخلنا. مثلا ها هو تيطلع لنا لي ماكرونيتريمون ديالنا. مثلا الفطور شحال دخلنا فيه 472 كالوري، العشاء دخلنا فيه 619، الغدا دخلنا فيه 330، لي سناك دخلنا فيهم 1214. وتيعطيك كلشي داكشي ديالك، تيحطو لك هنا شحال دخلتي ديال الكربوهيدرات، شحال ديال البروتين، شحال ديال لي فيبر، شحال ديال السكر، شحال ديال ليبيد، كوليسترول، كاع داكشي تيكون محسوب ليك. وهذا الطابلو ديال لي ماكرونيتريمون ها هو. واحد القضيه نسيت ما قلتها لكمش، تنجيو للبارامتر، تنزلو، نمشيو للبارامتر، تنمشيو بارامتر دي جورنال، تنزلو لهنا هاهي بيرسوناليزي لي نوم دي غوبا. مثلا ممكن ديرو 5 الروبات، 5 الوجبات. مثلا دير الميل واحد، روبا الاولى، روبا الثانيه، روبا الثالثه. ممكن نتا تحكم في داكشي كيما بغيتي. دير الوجبه الرابعه، ممكن تزيد حتى الوجبه الخامسه مثلا. صافي تدشي لهم فاليجي، تعاود ترجع، تعاود ممكن حتى الطابلو تا هو تجي ليه بيرسوناليزي، كاع اي حاجه بتبدلها راهي من البارامتر. صافي ترجعو،
نخرجو على لابليكاسيون. هادشي اللي كاين، والى فيديو قادم ان شاء الله. قالت لي واحد القضيه ما قلتهاش لكم. تنجيو لهنا تنمشيو لوبجيكتيف وتنزلو اوبجيكتيف نيوتريسيونيل، تنجيو لهاد الاوبجيكتيف دو مانيير دو كالوري، تنكليكيو عليها. هنا راه ممكن نتحكمو في هاد لي ماكروز كيما بغيناهم. مثلا انا بغيت الكارب، مثلا بغيت نقصو، تنجي لهنا تندير فيه مثلا غير 30%. نعاود نجي للبروتين بغيت نطلو، مثلا ندير فيه تقريبا ندير فيه 50%. تنجي للباط ممكن نعاود نقصو، تندير فيه 20%، وهنا تكون في التوتال حصلت على 100%. صافي بلي تنرجع لهنا تندير فاليدي صافي، وتتشوفوا بلي راه تبدل البورسونتاج تبدل. انا تعطينا في النهار مثلا عندي في الكارب خصني ندخل 178 غرام ديال الكارب. بالنسبه للبروتين مثلا خصني ندخل 296 غرام. بالنسبه للليبيد الفات الدهنيات خصني ندخل 53 غرام. هذا هي مثال، وهذا الشيء اللي كاين. ولا ما كانت شي حاجه باينه خليوها ليا في التعليق. الى فيديو قادم ان شاء الله.